واحد يشتري، مو عصير. عصير جبت لكم هيك ينشرب. ايش بيك؟ هذا يصير هيك وينشرب، عصير كبير هذا. لا، قعدي قعدي قعدي، خلينا نشوف. قعدي. لا يا الله، شوف، طلع مو عصير. ضحكوا علينا، باعونا عصير صغير وعليه عرض، على اساس جبت من عنده هواي. كله منك، وانا حسبالي عود عصير كبير نريد نسوي عليه فيديو، طلع بيه هواي من ذني صغار. كله من عندك، كان حسبالي هذا عصير. قلت لي قريت، قل لي لا، هو هذا كبير، واشترينا ذني القصب حسبان. هسه هذا الشيء، خلينا نشوف هذا، يجوز هذا، يجوز مو نفس الشيء. هم نفس الشيء. هذا كله من نوره، ضحكوا علينا.